تعب وعايزه اتكلم. حاسه اني تعبانه من كتر ما انا كاتبه. انا عايزه ابقى ام. نفسي. قلبي اختارك انت يا يونس. انا مستعانه طول ما انت معايا. عمرك ما هترتاح يا كريم. انت عايز تعرف كل حاجه وتجيب اخرها. ساعات اللي بنعرفه بيجيب اخرنا. انا بدات اخد الدواء اللي انت جبته النهارده، بس خايفه بطل واحد. هو سيف جرى له حاجه؟ انت عايز تودينا فين؟ عايز تودينا عند الناس بتبدا حطيتي؟ انا عايز اوديك الجنه. ايه رايك؟ تمام.